بتخافي؟ لا، أنا ما بخاف. بتخافي؟ كم مرة بدي أعيدها؟ أنا بنت ما بتخاف. طيب شيلي نظرة هالقوة اللي بعيونك، شيلي كبريائك وجبروتك كرامتك وجاوبيني، بتخافي؟ اسمعي، رح أعطيك إياها من الآخر. أنا مرقت بأبشع شي ممكن تتخيلي، انحطيت بأصعب المواقف، تركت ناس حياتي كانت واقفة عليهم، بس مع هيك مشيت وبكيت لحالي. كنت السند لحالي بكل الأوقات. كبرت قبل عمري بكتير، ولساتها هالطفلة عايشة جواتي. حملت شي جبال ما بتحمله وكفيت. فمن كل عقلك بتسأليني